السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 10 بارتي 10 من سلسلة شروحات المادة ديال لا كونتابيليتي ناسيونال الخاصة بالسيمستر 5 اوبسيون ايكونومي. في هذا الفيديو ان شاء الله هو الفيديو الثاني ديال البارتي براتيك ديال الكور ديال الكونتابيليتي ناسيونال اللي بدينا به اول حاجة بلي كونت ديال لي سيكتور انستيتيونيل. في الفيديو الماضي شفنا لي كونت ديال السيكتور دو سوسيتي كازي سوسيتي نون فينونسيير، شفنا كيفاش كنديروا الكونت دو برودكسيون، الكونت دو ريفوني دي ديبونس اي الكونت دو فينانسمون اي كابيتال. دابا ان شاء الله غادي نشوفوا لو كا ديال لي انستيتيون فينونسيير، سواء كانت ايتابليسمون دو كريدي ولا كان كومباني داسيرونس. لا ميم شوز بور لي انستيتيون فينونسيير، تا هما كنديرهم لي 3 طابلو: الكونت دو برودكسيون، الكونت دو ريفوني ديبونس اي الكونت دو كابيتال اي فينانسمون. دونك نبداو اول حاجه بالكونت دو برودكسيون. الكونت دو برودكسيون toujours les ressources et les emplois. Les ressources ماش كتكون من الفون دي سيرفيس مارشون. اول حاجه كنكتبوا القيمه ديال لي فون دي سيرفيس مارشون اللي عطاوها لينا. لا برودكسيون ام بي تي، لا برودكسيون ام بي تي هنايا كتساوي لي زانتيري reçus moins les intérêts versés. الا كان لو كا ديال ليستابليسمون دو كريدي. اما كان لو كا بور لي كومباني داسيرونس راه هما لي بريم d'assurance, les primes, donc les primes reçues moins les indemnités versées. يعني البريم اللي كيستقبلوهم ناقص les indemnités اللي كيعطوهم. دونك من بعد كنديروا القيمه ديال لا كونسوماسيون انترميديير. دونك لا برودكسيون هو لا سوم ديال هادو بجوج، فون دي سيرفيس مارشون، لا برودكسيون ام بي تي. ابخي نحسبوا لا فالور اجوتي. لا فالور اجوتي هي لا ديفيرونس اونتر لا برودكسيون et la consommation intermédiaire. لا فالور اجوتي كنعاود نكتبها هنا. دونك لا فالور اجوتي كنزيد ليها لي سيفونسيون ديكسبلواتاسيون وكنجمع منهم، تنقص منهم كنقص منهم الغيمينيغاسيون دي سالير، كتبوا القيمه ديالها، والامبو انديريكت. الامبو انديريكت هما لي زامبو لي على برودكسيون بحال التي دونك لا سوم ديال الفالور اجوتي زائد سيفونسيون ديكسبلواتاسيون مع لي غيمينيغاسيون دي سالير بلس الامبو انديريكت تساوي تعطينا ليكسيدون بريت ديكسبلواتاسيون. ابخي كنمشيو لو كونت دو ريفوني ديبونس. لو كونت دو ريفوني ديبونس كيتكون من لي ريسورس اي لي زومبلوا. لي ريسورس ملي كيتكون اول حاجه كنكتبوا الاكسيتون بري ديكسبلوطاسيون. هذه القيمه اللي خرجت لي هنا كنعاود نكتبها، كنزيد لها لي ريفوني دو لا بروبريتي. لي ريفوني دو لا بروبريتي ماشي كيتكونوا من لي زانتيريسي، لي ريفوني دو لا تير اي اكتيف انكوربوريل، لي ديفيدوند ريسي. دونك كنجمعها. الحاجه اللي عندي كنكتب القيمه ديالها، ما عنديش ما كنكتبهاش. كنزيد ليهم لي اسيرونس دوماج اللي هما لي زانديمنيتي ريسي. كنزيد لهم لي ترانسفير كورون اللي هما le cotisation sociale en PT, transfert récit de reçu demande et transfert récit d'autres agents résidents. Après les emplois, كنديروا اول حاجه كناجستي لا برودكسيون ان بي تي. يعني هاد لا برودكسيون ان بي تي اللي درت هنا في الوسو كنعاود نكتبها في لومبلوا اجستمون دو برودكسيون ان بي تي. كنزيد ليها لي ريفوني دو لا بروبريتي اللي هما لي زانتيري فيرسي لي ديفيدوند فيرسي. كنزيد لها لي اسيرونس دوماج اللي هما بريم بايي ولا لي بريم فيرسي، زائد الامبو ديريكت. الامبو ديريكت هما بحال الاي اس، زائد لي ترانسفير اللي كيتكونوا من الغودوفونس فيرسي، لي ترانسفير ريس دوموند، لي ترانسفير ا دوطخ اجون. دونك كنشدو توتال ديال لي ريسورس موا توتال دي زومبلوا باش يعطينا الايبارن بروت. Après, كنتقلوا الكونت دو كابيتال اي فينانسمون. الكونت دو كابيتال اي فينانسمون كيتكون من لي ريسورس اي لي زومبلوا. دونك اول حاجه لي ريسورس كنكتب هاد لي بارن بريت اللي عندي هنايا. كنجي في لومبلوا كنكتبوا الفورماسيون بريت دو كابيتال فيكس الاف بي سي اف. دونك كنشد هاد لي ريسورس هاد لي بارن بريت ناقص الفورماسيون بريت دو كابيتال فيكس. الا كان بوزيتيف راه كيتسمى كاباسيتي دو فينانسمون، الا كان نيجاتيف كتسمى بوزوان دو فينانسمون. ولكن اغلبيه لي انستيتيون فينانسيير راه كتكون عندهم كاباسيتي دو فينانسمون باسكو سي ان انستيتيون فينانسيير. امبوسيبل تلقى انستيتيون فينانسيير عندها بوزوان دو فينانسمون، ما يمكنش، لان اصلا هي اجون فينانسي هي اللي كتعطي لي فينانسمون. دونك راه توجور كنلقاوها عندها كاباسيتي دو فينانسمون. من بعد هاد لي كاباسيتي دو فينانسمون كنزيد لهم هاد لي كونط هادو اللي هما نيميرير ا ديبو افي، اوتر ديبو، titre à court terme, obligation et bon à moyen long terme, action, crédit à court terme, crédit à moyen long terme. Donc après les emplois, on a hors financier. هذاك l'hors financier صراحة شنو هو l'hors financier؟ من تكلمنا على هذوك les instruments de paiement دخلها في البايمون انترناسيونال hors financier، وتكلمنا على الدي تي اس.
numéraire à dépôt à vie, autre dépôt, titre à court terme, obligation et bond à moyen et long terme, action, crédit à court terme, crédit à moyen et long terme. Donc, il y a des emplois, des ressources. Donc, هاد la capacité de financement كنزيد هاد لي ressources وكنقسم منها هاد لي زومبلوا هذا. دونك اما كيعطيني variation de créance ولا variation d'engagement. الا كان بوزيتيف كنقولوا variation de créance، الا كان نيجاتيف variation d'engagement. دابا غنخدم معكم واحد الاكزرسيس فاش درت لكم دابا. دونك هذا واحد الاكزرسيس، هما لي دوني اللي عطاونا خاص بلي انستيتيون فينونسيير. عندنا انتيريسي كيساوي 4500، les intérêts versés 1800، le vente de services marchands 1000، dividendes reçus 700، prime payé 400، indemnité reçue 300، transfert reçu 5100، transfert reçu 5000، عفوا هاد l'intéressé 650، الconsommation intermédiaire 1800، subvention d'exploitation 800، rémunération des salaires 1000، TVA 500، dividende versé 300، transfert au reste demande 500، formation brute de capital fixe 1200، enfin revenu de la terre et des actifs incorporels reçus 3050. Question هو نديرو لي كونت ديال لي سيكتور انستيتيونيل ديال لي انستيتيون فينونسيير. نعمرو هاد لي طابلو هادو. دونك توجور كنبداو بالكونت دو برودكسيون. الكونت دو برودكسيون كنشوفوا هاد لي دوني اللي عندي داخلين هنايا. اول حاجه عطينا vente de services marchands، vente de services marchands. دونك الفونت دو سيرفيس مارشون فيها 1000، ها هي كتبها هنايا كتساوي 1000، ها هي كتساوي 1000. نديروها بواحد اللون مغاير باش تبان لكم مزيان. دونك ها هي كتساوي 1000، هادي هي الاولى دخلناها هي هادي. دونك هادي دخلات. ابخي شوفوا لا برودكسيون ام بي تي نحسبوها. لا برودكسيون ام بي تي قلنا هما هاد لا برودكسيون ام بي تي هي لي زانتيري reçus moins les dividendes moins les intérêts versés. Donc 4500 ناقص 1800، 4500 ناقص 1800. دونك هي 4500 ناقص 1800، دونك غتساوي ليا 2700. دونك 2700. دونك لا برودكسيون ام بي تي كتساوي 2700. دونك لا برودكسيون هي لا سوم ديال دونك هي 3700. هادشي اللي كتساوي لا برودكسيون. ابخي لا كونسوماسيون انترميديير. لا كونسوماسيون انترميديير هي عطاو ليا 1800. دونك 1800. دونك لا كونسوماسيون انترميديير كتساوي 1800. دونك ابخي كنحسبوا لا فالور اجوتي. لا فالور اجوتي هو الفرق بين لا برودكسيون 3700 ناقص 2800. دونك كتعطيني كتساوي 1900. دونك 1900. نعاودو نكتبوها هنايا 1900. دونك لي سيفونسيون ديكسبلواتاسيون عطاونا لي سيفونسيون كتساوي 800. دونك كتساوي 800. rémunération des salaires. rémunération de salaire عطاونا فيها كتساوي 1000. دونك ها هي rémunération de salaire كتساوي 1000. ابخي لي امبو انديريكت. امبو انديريكت هما TVA. TVA كتساوي 500. دونك امبو انديريكت 500. دونك 500. ابخي كنجمعو ها التوتال دي ريسورس 1900 زائد 800 كتعطينا 2700. غنقصوها من 1000 زائد 500 ناقص 1500. دونك كتساوي ليا يعني يخرج ليا 1200 كتساوي ليكسيدون بريت ديكسبلوطاسيون. هاد التوتال خاصو يساوي هاد التوتال. دونك 1200. دونك هاد ليكسيدون من بعد ننتقلوا للطابلو كونت دو روفوني ديبونس. دونك هاد 1200 كنجي كنكتب هنايا 1200 كنكتبوها هنا. دونك 1200 كنعاودو نكتبوها. من بعد شنو كندير؟ كنكتب لي زيلو اللي عندي في لي ريسورس من هادوك لي دوني اللي عندي. اول حاجه عندي لي زانتيري روسي. دونك كنكتب لي زانتيري روسي كيساوي 4500. ها هي
دونك لي زانتيري ريسي كتساوي دونك عندي الغوفوني دو لا تيغ اكتيف انكوربوريل ها هو 3050 تساوي 3050. Après les dividendes reçus راه حتى هي عندي les dividendes reçus هي كتساوي 700 تساوي 700. دونك ابخي عندنا لي زانديمنيتي ريسي هي 300 نكتب هنا. ابخي عندي لي ترانسفير ريسي. لو ترانسفير ريسي هو هذا ترانسفير كورون ريسي. دونك ها هو ترانسفير ريسي سواء من اي حاجه. المهم ترانسفير المهم نكتبوا القيمه ديال الترانسفير كورون ريسي هو 650. دونك هادو هما لي زيليمون اللي عندي في لي ريسورس. ابخي ننتقل لي زومبلوا. امبلوا اول حاجه كان اجستي لا برودكسيون ام بي تي نفس القيمه اللي درت لا برودكسيون ام بي تي هنا 2700 كنعاود نكتبها هنايا 2700 كنعاود نكتبها 2700 ها هنا. ابخي عندي لي زانتيري فيرسي ها هما 1800. لي زانتيري فيرسي و لي زانتيري ريسي راه كنحسبهم في لا برودكسيون ام بي تي وكنعاود كنجي ندخلهم عاوتاني في طابلو دو روفوني ديبونس. لي ديفيدوند فيرسي راه عندي في المعطيات ديال التمرين. لي ديفيدوند فيرسي هما 300. ابخي عندنا لي بريم بيي 400. دونك نشوفوا لي زيليمون اللي بقاو. امبو انديريكت ما عنديش. عندي لي ترانسفير او ريست دوموند ها هو الترانسفير او ريست دوموند. ها هو كيساوي 500. دونك راه بقى ليا ايليمون واحد اللي مازال ما دخلت هو هذا اف بي سي اف كيدخل في الطابلو الثالث. دونك هادشي اللي عندي. من بعد كنجمع لي ريسورس وكنقصهم من لي زومبلوا. هاد لي ريسورس كاملين كنقصهم من لي زومبلوا كيعطيني نتيجه. دونك هاد لي ريسورس مال لي زومبلوا كيعطيني 3900 تعطيني 3900 هي القيمه ديال الايبارنو بريت. ابخي كنجي طابلو دو كونت كابيتال فينونسمون 3900 كنجي نكتب هنا ديال ايبارنو بريت. طلقت ليا غير لا فورماسيون بريت دو كابيتال فيكس اللي هو 1200 كنجي نكتب هنايا 1200. دونك يخرج ليا 1200. دونك 1200 3900 ناقص 1200 تقريبا عطاتني ديك 2700 هي القيمه اللي تخرج ليا. هذا هو كابيتال من هادشي راه ما عندي والو. دونك نفس القيمه هنا 2700. دونك هاد لي زيرو ما عندي حتى شي واحد كلشي 0 2700 ناقص هادشي 0. دونك هذا لا فارياسيون دو كريونس. دونك هذا دو كريونس 2700. دونك هنايا هذا هو الكالكيل. وعاودوا الله يخليكم تاكدوا ملي كالكيل كون درت شي فوت دو كالكيل ولا شي حاجه حيت هادشي راه كنخدمو وفي نفس الوقت كنشرحو في نفس الوقت كنحسب. دونك اعتذر الا درت شي فوت دو كالكيل. المهم غير لا ميثود والطريقه باش تعرفوا كيفاش كنخدم. الا درت فوت ولا ايرور في الكالكيل اعتذر منه. دونك مفهوم. نتمنى انكم فهمتوا ليكسبليكاسيون. ان شاء الله في الفيديو المقبل نشوف لكم السيكتور الموالي هو السيكتور ديال لي زادمينستراسيون بيبليك.